دونك السلام، نتمنى تكونوا مزيانين. كما كتبوا في هذا الفيديو، هذا هو الميكانيزم اللي نديرو اليوم. دونك جيت واحد لانيماسيون نستغاو منها ونكريو واحد الميكانيزم بحال هكا كاشا. دونك نبدا اول حاجه، ديماري كونسيبسيون ميكانيك اسامبلي ديزاين. شنو غادي ندير؟ دوبل كليك على بياس ونجي نكري واحد لونسومبل ديال لي بياس عندنا ولا ديال لي بار. دونك كليك الاولى، كليك الثانيه، ندير وي برودكت، نعاود كليكي وي، كليك الاولى، كليك الثانيه، كليك الاولى، كليك الثانيه تعطيني. دونك كنكليكي واحد لونسومبل، مثلا واحد دو تخوا كاط سانك سيس. صافي. دونك نجي بروميير بياس، غنجي دوبل كليك على كور برينسيبال، بعدا ندير ايشابي الاولى باش ديزاكتيفا هادي. دوبل كليك على كور برينسيبال، كنتحول بار ديزاين ديال بروميير بياس. مثلا غناخد مثلا هاد البلون هذا ونكري فيه واحد لي سكيس. باش غادي نبدا تو سامبلومون نرجع الفيديو، مثلا نبدا بهاد لا بياس هادي، نبدا بهادي اللي فيول موف. دونك نجي شنو غادي نجي ندير؟ تو سامبلومون ريكتونغل من هنايا، نقدر هو نفسه نقول ليه بحال هكا يكون لي سيميتري في الجهه الاخرى اللي هنا. اييه. شنو ندير؟ نقدر هذا نقربو بحال هكا حتى هنا مثلا. علاش هذا ما كيتحركش؟ دونك نجي نشوف سيليكسيوني هذا حتى هو ما كيتحركش. دونك نجي داكشي غير فيزيالمون غادي نديرو. مثلا هذه نقدر نجي نصغرها هكا، هذه فوالا. تالماني خاصني غير نجيب بحال هكا من ندير سورتي ديسكيس، ناخد واحد الريفوليسيون ونقول ليه سويفون هاد الاكس هذا اللي كاين عندي هنا الوسط، وندير اوف. دونك هنا نشوف واش هي هذيك بانت لي كبيره بزاف. تو سامبلومون نجي دوبل كليك على لي سكيس وغادي شنو نصغر شويه بحال هكا. بغيت هادو مازال نجيبو نقربو حتى لهنا، نجيب هذا بحال هكا ما يكونش عندي مشكل. سورتي دي سكيس وندير شنو ميزاجور. فوالا. شنو غادي نجي ندير دابا؟ نقدر نجي هنا اسكيز فهاد السيرفاس ونجي نكريي هنا واحد الساكل، حتى هي غير فيزيالمون غادي نديرها. غنجي نكريي هنا، غندير سورتي دي سكيس هو الاول وغندير واحد البوش. بوش غنقول ليه هنا جيسكا ديرني. اوكي. شنو غادي نجي ندير؟ غناخد عاوتاني واحد لي سكيس هنا في هاد السيرفاس وغادي ناخد واحد الساكل بحال هكا. نقدر نرجع الفيديو باش ديما نبقى نشوف شنو واقع. مثلا هاد الساكن نجيبه هنا. فوالا. وغادي ندير سورتي ديسكيس، غندير واحد البوش مثلا جيسكا ديرنيي بحال هكا. هذا نقدر نرجع بحال هكا باش داكشي يبان واضح. فوالا. وغنجي هادي ندير لها واحد ريبيتيسيون، شنو نسيليكسيونيها هي الاولى وريبيتيسيون سيركيلار. ما نفكرش بزاف، ديريكت نجي هنا نقول ليه كورون شير باش تجي السيركل كامله، وغنقول ليه هنا الريفيرونس ديالي تو سامبلومون هو هاد. بحال السيلندر هذا ولا هاد القرص. وهنا نجي نعطيه فيزيالمون شحال من واحد بغيت. فوالا. مثلا ندير اوف. فوالا.
شنو غادي ندير دابا؟ ساليت من بروميير بيس، غنجي نسدها ونمشي دوزيام بيس. دوبل كليك على كور برينسيبال كتحولني البياسه الثانيه. شنو غادي نجي ندير؟ غادي تو سامبلومون ناخذ غير هاد السيرفاس هادي نكري فيها اسكيل، وغادي نشد هذا غندير ليه شنو؟ غندير ليه كونفرتور ولا بروجيكسيون دي زيليمون 3 دي، وغادي ندير سورتي ديسكيل، وهذا غادي ندير ليه واحد ليكستروزيون، غندير ليه بحال هكا جيسكا بلون، وغنقول ليه وصل لي هاد البلون اللي كاين اللور. اوكي دونك نصدع. شنو غادي ندير ليه هذا؟ تو سامبلومون هنايا نجي نكليكي على هاد ليكستروزيون باش يتسيليكسيونا وندير ليه ريبيتيسيون سيركيلار. هنا كورون اونتيير ديما، وغادي ندير ليه على ما اظن المره الاولى درنا 17. هنا باقي ما عزلت ريفيرونس، دونك ريفيرونس ديالي ديما هو هذا. اوكي نقدر هذا نرجع الفيديو مثلا نشوف هذا شنو كولور، نعطيه مثلا هذا نعطيه كولور ديالها فاسو بروبريتي غرافيك، مثلا نعطيه بحال هكا. فوالا شنو دابا غادي نجي ندير؟ غادي نجي لهنا مثلا بارت 4، دوبل كليك على كور برينسيبال باش تحولني طوازيام بياس اللي غادي نديسيني، ونجي نرجع الفيديو. طوازيام بياس هو هاد الاكس هذا اللي هنا. دونك كيفاش ندير ليه؟ سامبل، نجي مثلا لهاد البلون هذا اللي كاين هنا، ها هو ما باين، وناخذ فيه اسكيز، وغادي نجي بحال هكا على هاد الشكل، نقطع بهادي ندير لها بحال هكا، ونجي لهادي نقول لها كونفيرتير، غادي تعطيني دو ديال لي لين، وغندير بحال هكا في نورمال. دونك شنو غادي نجي ندير؟ راسي سامبل، غادي نجي ناخذ واحد اللين نجمع به هاد البوان مع هاد البوان، و ناخذ لين من هنايا مثلا من هنا لهنا باش يمشي مقاد، وناخذ دوبل كليك على افاسيل، يجي فاصل هذا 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 هذا. على ما اظن داير شي حاجه ماشي هي هذيك، انا هذا تا هو خاصني نحيدو. دونك شنو خاصني ندير؟ خاصني ناخذ تا الفوق تا لهنا، دونك ونجي بحال هكا على هاد الشكل تا لهنا. ما غاديش نعاود الرسمو، غير هو بحال هكا نشدو وندير ليه سيميتري بارابور هاد الاكس هذا، وغادي ندير سورتي دي سبيس، وغادي ندير ليه ريفوليسيون. ريفوليسيون يطلب لي اكس، نقول ليه الاكس هو هذا. اوكي ما عجبنيش، جاني داكشي كيبان بحال قصير ما هواش. غادي نجي ريفوليسيون، دوبل كليك على اسبيس، موديفي، نقدر هذا نجيبو هكا بحال هكا، وندير سورتي ديسكيس ميزاجور. كنلاحظ هنا عندنا واحد الفورم على شكل ميبلا، نجي نكرييها سي سامبل، ناخذ غير هاد السيرفاس هادي من هنا، ناخذ فيها اسبيس، غناخذ واحد الريكتونغل تو سامبلومون ريكتونغل سونطري، من السونطر ناخذو ندير هنايا، ما نفكرش بزاف، ناخذ غير هاد البوان مع هاد السيركل، ونقول ليه شنو كوانسيدونس، وغادي ندير سورتي ديسكيت. شنو غادي ندير؟ غناخد بوش، بوش غتحيد لي هاد الماتيغ اللي هنا، انا غنقول ليه انفيرسي بوتي، نقدر نشوف بحال هكا مثلا درت ليه جبتو حتى هنايا وندير اوك. فوالا جيت بوغ باش تعطينا ديك لا فورم صافي. دونك ننتقل شنو السانكيام بيس ولا كاتريام بيس اللي غادي نديسيني دابا. دوبل كليك على كور برينسيبال، وناخد اسكيس من هاد، ناخد بلون من هاد، ماشي مشكل اي بلون ناخد فيه اسكيس. شنو خاصني نديسيني دابا في نظرك؟ ماشي سامبل، نديسيني غير هاد لا بياس مثلا الغوج هي الاولى. دونك نجي باش نديسيني بياس غوج، شنو خاصني ندير؟
لا ميم شوز اللي درنا المره الاولى. غناخد واحد مثلا واحد الريكتانجل تا هو ندير ليه ريفوليسيون. مي هنا انا ما عرفتش يعني عندي مشكل، خاصني نجيب هذا قدو قد هذا اللي هنا. ما غاديش نمشي نبقى نعبار وهادي ما تعطاش بزاف. شد غير هذا بحال هكا، مثلا غير هاد اللين غندير ليه كونفيرتير. وشنو غادي ندير اخر؟ غناخد كوطاس ونعبر من هاد البوان لهاد البوان، دوبل كليك على هذا عطاتني 147.106. دونك نجي هنا غنعطيه من هنايا لهنايا دوبل كليك 147.106 ديفيزي سيغ دو، حيت اصلا انا ندير ليه ريفوليسيون. ديفيزي سيغ دو فوالا. غنقول ليه هذا مع هذا شنو؟ غنقول ليه كوانسيدونس. ولا عفوا شي حاجه ماشي هي هذيك، دونك ماشي غناخد هنا كوانسيدونس، خاص هذا يجي هابط مازال لتحت. دونك نسيليكسيوني هذا وهذا نجيبو هكا. نقدر نجيبو شي هنا ماشي مشكل. حاجه اخرى نقدر نعبر من هنايا لهنا عندي 4.05. لا ميم شوز نجي هنا نعطي 4.05. صافي سي سامبل. هذا نشدو دابا ندير ليها بحال هكا وندير ليه يولي غير اليمون دو كونستراكسيون. وغادي نجي سورتي ديسكيت تو سامبلومون ريفوليسيون. الاكس علاش هادي ريفوليسيون هو هذا. اوكي غادي نجي لهنا غناخد اسكيس. شنو غندير في هاد ليسكيس هذا؟ في نورمال. غادي نجي ناخد واحد الساكل بحال هكا اللي غادي نقول لها مع هذا يكون ليا شنو كونسونطري سيتي بيناتهم. فيزيالمون غناخدها وغندير سورتي ديسكيس. وشنو غندير؟ بنات لي بحال كبيره شويه نقدر نجي مانيبيليها وندير سورتي ديسكيس. غندير لي واحد بوش. اوكي فوالا. شنو غادي ندير دابا؟ لا ميم شوز اللي درت المره الاولى. اسكيس هنا غنكري واحد السيركل. هنايا عندي واحد المشكل. المهم نقدر هنايا نجي ناخد هادي بحال هكا مثلا، بعد ندير سورتي ديسكيس. خاصني نعبر هادو شحال فيهم باش ناخد نفس الطغول اللي كاين هنا ناخدها حتى هنا. نجي مثلا غادي ناخد هادي ميزيا ابسولي وناخد ديال هاد السيركل هنا. هنا كيعطيني في الغايون ديالو نشدو نكوبيه حتى القرايه ما نقراش. اوكي وغنجي لهنايا وندير اسكيس. دونك غادي نجي لهنايا ناخد واحد الساكل بحالو وغادي نجي ناخد كوطاسيون ونعطيها العبار اللي لقيت. بعدا ناخد هنا غايون والعبار اللي لقيت نشدو ندير ليه كولي هنا وندير اوف. نقدر هنا نجيبها حتى لهنايا غندير سورتي ديسكيس. شنو غادي ندير؟ بوش. اما ندير جيسكا ديرني ولا نعطيها شي لونكور باش تحيد الماتيغ كامله. غنقول ليها نجي بعدا هنايا نسيليكسيونيها ونقول لها شنو؟ ريبيتيسيون سيركيلار. دونك بحال هكا ديما كورون اونتيير. منفكرش بزاف عاوتاني اليمون دو ريفيرونس علاش غادي يدور هادشي، يعني ريبيتيسيون علاش اش بونس ويتنقش من اكس. وغادي نقول ليه هنايا كنا خدينا 17 هنا مثلا ناخدو واحد 17. فوالا 17 ابيرسي. اوكي شنو غادي ندير دابا؟ نرجع الفيديو مثلا غادي ناخد عاوتاني نمشي ننتقل هادي دوبل كليك على كور برينسيبال. شنو غادي ندير؟ ناخد واحد ليسكيس مثلا من هنا اللور
على هاد السيرفاس يعني. غنشد غير هاد السيركل هادي ندير لها كونفيرتير. عفوا، ناخد هاد السيرفاس ندير فيها اسكيس، وناخد هاد السيركل مثلا وندير لها كونفيرتير ولا بروجيكسيون دي زيليمون 3 دي. سي سامبل وندير سورتي دي اسكيس. دونك شنو غادي ندير؟ غناخد واحد ليكستروزيون، ناخدو مثلا فيزيالمون هكا. فوالا، نقدر بحال هكا نكبر شويه من هنايا. اوكي، شنو غادي نجي ندير؟ كنلاحظ هنا عنده واحد الفورم سفيريك القدام باش يبان مزيان. فورم سفيريك من القدام نقدر نجي نكريا باش تو سامبلومون غير كونجي ما نفكرش بزاف، نجي كليكي على هادي، وهنا في الغايون هو الغايون اللي درت ليه قبيله كوبيي، غنجي ندير ليه عاوتاني كولي هنا ابيرسي يعطيني فورم سفيريك ديالي. ها هي. شنو غادي نجي ندير ليه دابا؟ هاد الكونجي، هاد ليكستروزيون وهاد الكونجي غندير لهم شنو؟ ريبيتيسيون سيركيل. دونك هنا لا ميم شوز غندير لهم 17. هنا كورون اونتيير ديما، وبالنسبه للاليمون دو ريفيرونس هو الاكس اش غادي يدور هو هذا. فوالا غندير ابيرسي. اوكي، دونك شنو باقي خاص؟ نعطي غير هذا جيس واحد كولور مثلا. دونك هذا خاصو يكتب بحال هكا باش هادشي ميبقاش مديرونجيني. هذا نجي مثلا نعطيه بروبريتير رجع الديسان ديالي، مثلا نعطيه واحد كولور. فوالا، شنو غادي نجي ندير دابا؟ بقى ليا الاكس اللي هنا باش غادي نديسينيه. ناخد مثلا هاد البلون هذا وناخد فيه اسكيب. مي درت واحد الخطا هنا، ردوا البال. سورتي، عفوا، ندير سورتي ديسكيس. انا جيت وبغيت نرسم الاكس ما تابعش هاد البياس هادي، خاصني ندخل البياس اللي باغي نرسم فيها. دونك ندخل هاد البياس نيميرو 5. لا، هادي ديجا رسمت فيها. دونك ندخل البياس هادي الاخرى، دوبل كليك على كور برينسيبال باش يحولني لديغني بياس اللي غادي نرسم. عاد نجي ندير الشوا ديال البلون. دونك ناخد اسكيس. دونك هذا خطا بزاف كيوقعوا فيه. شحال من مره شي واحد كيصيفط لي سيميلاسيون كيقول لي مبغاش دير لي في الاخر، هو راسم دو ديال لي بياس في بياسه واحده. دونك كيفاش غادي نرسم الاكس؟ ندور هادشي بحال هكا، غنسيليكسيوني هادشي من هنا لداخل، وندير ليه بروجيكسيون دي زيليمون 3 دي. كيعطيني واحد جوج ديال لي لين. غنقول ليه بحال هكا في نورمال. علاش درت هاد جوج ديال لي لين؟ تو سامبلومون غير بحال باش يعطيني العبار ديالي وصافي. شنو غادي ندير دابا؟ شنو غادي ندير؟ دونك نقدر ناخد هذا بحال هكا. فوالا، عطاكم تقدروا ديزاكتيفيو لي ميكرو ديالكم. دونك انا نديزاكتيفي صافي. هنايا واحد القضيه اخرى. هذا بغيتو يجي الوسط. دونك باش يجي الوسط شنو خاصني ندير؟ يعني كيفاش يجي الوسط؟ بغيتو يجي وسط هاد الطرو هادي، يعني يجي الاكس ديال هذا يجي مع الاكس ديال هاد الطرو اللي كاينه هنا. دونك ناخد في نورمال. شنو ندير؟ ما نعبر ما والو وما نفكرش بزاف في نفس الوقت. ناخد غير اليمون دو كونستراكسيون بحالو. كنقدر ناخد هذا ونسيكسيوني هذا، عاد نسيكسيوني هذا هو الثالث، ونجي هنا نقول ليه سيميتري تو سامبلومون. كيولي هذا عندي الوسط. عاد نجي من بعد نقول ليه هذا مع البوان، نقول ليه شنو؟ كوانسيدونس. سي سامبل. دونك دابا شنو خاصني ندير؟ نقدر هذه اللي بغيت نديرو بحال هكا نجيبو حتى هنا. غناخد تو سامبلومون دوبل كليك على هذه، ولا نقدر ما ناخدهاش. نجي غير نكليك على هذا وكليك على هذا ونقول لهم تو سامبلومون يوليو ليا
élément de construction وما غاديش ياثروا وندير سورتي ديسك. شنو غادي ندير لهذا؟ ريفوليسيون. اش هذا ريفوليسيون العجيب؟ دونك غناخذ الاكس علاش ندير ريفوليسيون هو هذا صافي وغادي يعطيني اوكي. دونك شنو غادي نجي ندير دابا؟ غادي نجي ناخذ واحد لي سبيس هنايا باش نكري واحد لا فورم بحال هكا، واحد الفورم كاري سي سامبل. ناخذ غير ريكتانغل سونطري ناخذ البوان هادي مع هادي، ولكن قبل ما ناخذ هادي ناخذ البوان ديال هاد الريكتانغل سونطري مع هاد الساكل ونقول لها شنو كونسونطري سيت. عاد ناخذ بوان من هنايا مع هاد الساكل ونقول لها شنو كوانسيدونس. صافي وندير سورتي دي سبيس. وشنو غادي ندير؟ بوش تو سامبلومون انفيرسي كوتي. ما نفكرش بزاف، نقدر مانيبيلي فيزيالمون. اوكي اللي بغى يدير هاد لا فورم هادي اللي هنا يزيدها مثلا يديرها فوالا. دابا شنو بقى ليا دابا؟ جيت نسيميلي، نقدر هاد لي زاكس نعطيهم كولور راسهم باش داكشي يبقى باين. بروبريتي وغادي نجي مثلا نعطيهم واحد الكولور بحال فوالا. شنو غادي نجي ندير دابا؟ نسد هادشي فين نمشي في نظركم؟ تو سامبلومون ديماغي كونسيبسيون ميكانيك اسامبلي ديزاين. علاش؟ انا في الفيديو راك نلاحظ انه لي دون هادو راك بحال لي دون راه كاينين هنا، ولكن انا ما عندي هنا في كاشي بحال خاصني يعني مانيبيلي داكشي. اول حاجه نجي ندير نعزل شي حاجه اللي هي فيكس، غنحرك بارابور لا سيستيم ولا نفيكسي بارابور لا سيستيم. يعني كي تكون بياسه فيكس كنفيكسي عليها لي زيليمون الاخرين. سي سامبل. اول حاجه دوبل كليك على برودكت باش يتاكتيفيو هاد لي فونكسيون. دونك غنجي ناخذ هادي ليزون فيكس، ناخذ هاد الاكس مثلا. غادي ناخذ عاوتاني واحد مية صافي حنا حيدنا الصوت. دونك نجي غناخذ واحد فيكسيتي غولاتيف. اول مره غادي نشوفوها نيش ها هي. شنو فيكسيتي غولاتيف؟ يعني كلشي لي بياس كيوليو فيكسي مع بعضياتهم، يعني حتى وحده ما كتبقى تتحرك بارابور الاخرى، يعني كامل كيشكلوا لنا بياسه وحده كتسمى فيكسيتي غولاتيف. دونك نفيكسي هذا مع من مع هاد لي زاكس هادو اللي عندنا هنا مثلا. وشنو نفيكسي مع اخر؟ نقدر نفيكسي معاهم هاد الاكس هذا ما يكونش عندي مشكل حيت ما محتاجوش حاليا. ونجي شنو غادي ندير هنا؟ غادي مانيبيلي غير فيزيالمون. غناخد مانيبيلاسيون نتعلموني شويه ديال الفيزيال. ترونسلاسيون سويفون ان اكس. واش من اكس بعد قبل ما ندير سويفون ان اكس هذا تا هو ناخذ واحد الفيكسيتي غولاتيف ونقول ليه هاد لي زاكس باش يتفيكسيو مع هاد بيس روج ويتفيكسيو مع شنو مع هاد الاكس. يعني فيكسيتي غولاتيف. علاش فيكسيتي غولاتيف ما سميناش غير فيكس شي حاجه اللي فيكس؟ يعني فيكسيتي غولاتيف اننا كنفيكسي واحد لي زيليمون مع بعضياتهم و اون ميم طون نقدروا نحركوهم كاملين دقه واحده. داكشي اش كيتسمى غولاتيف. اوكي شنو غادي نجي ندير؟ غناخذ واحد مانيبيلاسيون ترونسلاسيون سويفون ان اكس. هاد الاكس فين هو؟ تو سامبلومون نجي الاكس ديال هاد السيلندر مثلا اللي هنا ولا ديال هاد لاكس نيش. وشنو غادي نجي ندير؟ نحرك السيستيم ديالي. لاحظوا معايا هنا شنو طرا تحرك غير هذا الراس واخا انا عطيتو فيكسيتي غولاتيف. يعني هذا يكون فيكسي مع هذا. علاش؟ ندير انيل سو سامبلومون نعاود ناخذ مانيبيلاسيون. ملي تجي ديرها خذ سو كونترانت. يعني فاش كتولي سو كونترانت كيوليو يتحكموا لك لي كونترانت اللي انت عاطيهم هنا. يعني اللي كنتي عاطي كوانسيدونس ولا عاطي هادي ولا عاطي فيكسيتي غولاتيف مثلا كتولي كتحكم لك. مثلا دابا الا خديت ترونسلاسيون وخديتها مثلا سويفون هاد الاكس لاحظوا معايا فاش نجي نحرك هذا كامل غادي يتحرك حيت انا اصلا فيكسي مع بعضياتهم. فوالا نجيب بحال هكا نجيب هذا حتى هنا مثلا على هذا المنوال ونجي هنا
شنو غادي ندير؟ تو سامبلومون نقدر باش نديزاكتيفا نكليكي على شي وحده من هنا ونعاود نكليكي عليها ونقول لها بغيت دابا ترونسلاسيون، ولكن سويفون هاد الاكس هذا اللي هنا كنلعب كما بغيت. لاحظ، ولكن ديما سو كونترانت هنا، سو كونترانت. نجي هنا نهبط هذا حتى لهنا. لاحظوا معايا شنو غادي نجي ندير اخر. فوالا، نقدر نخليه بحال هكا ونجي نقول ليه شنو ديزاكتيفي عاوتاني، ناخذ عاوتاني هاد الفونكسيون، نرجع الفيديو ديالي نشوف داكشي كيفاش غادي. المهم كيبان لي غادي مزيان. اللي غادي نجي ندير دابا هو انني غناخذ دابا غوطاسيون. علاش؟ حيت كيبان لي السنه داخله في السنه هنا، ونقول ليه غوطاسيون سويفون هاد الاكس هذا، وديما سو كونترانت. لاحظوا فاش ندور كيما بغيت. وان مانيبيل، لاحظوا دير مانيير نقدر فاش بغي نمانيبيلي بحال هكا ديما في نورمال على هاد السيرفاس هادي عاد ناخذ مانيبيلاسيون ديالي، وباش ما نخطاش هادي ندير لها كاش، وهادو نجي نحركهم بحال هكا. سي سامبل. فوالا دونك وندير اوكي دابا. وهنا غادي نجي نرجع عندي بلا شنو افيشي. شنو دابا بقى لي في نظركم؟ بقات لي تقريبا حاجه واحده اللي هي اننا نمشي هنايا بيس ونكليكي ونكري واحد البياس اخرى، ونعاود نمشي عاوتاني بياس ونكري واحد البياس اخرى. هنا عاوتاني نيت. علاش؟ خاصني نكري واحد دو ديال البياس اللي غادي ندير سويفون ليهم غوطاس. دونك دوبل كليك على كور برينسيبال ديال الاولى، ونجي لهاد السيرفاس هادي. عافاكم كيفاش كتبوا في ليكرون، الله يرحم والديكم. صافي ايفاسي تولي. دونك غادي نجي لهاد السيرفاس هادي وناخذ اسكيب، ونشد هادي ندير لها كونفيرتير، وناخذ سيركل اخرى هنا، ونجي سورتي ديسكيب. شنو غادي ندير ليه؟ غندير ليه اكستروزيون، انفيرسي ديريكسيون. اوكي لا ميم شوز. غنجي لهنايا دوبل كليك على كور برينسيبال، ونجي نكري هنا في هاد السيرفاس. غنقول ليه عاوتاني بغيت ندير واحد ليسكيب. وشنو غادي نجي ندير؟ كونفيرتير، وغادي نشد عاوتاني ناخذ فونكسيون سيركل، وغادي نجي نكري سيركل ديالي. غير فيزيالمون غندير سورتي ديسكيس، ونقول ليه بغيت واحد ليكستروزيون ديالها بحال انفيرسي ديريكسيون. عفوا فوالا، وندير اوف. شنو دابا غادي ندير؟ ديريكتومون غنمشي دابا لشي حاجه سميتها سينيماتيك. دونك ديماغي ماكيت نيميريك دي ام اي كينيماتيك. هاد لي بلون هادو ما كيعجبونيش، دونك غنشدهم بحال هكا وندير ليهم كاشي. نقدر هذا وهذا وهذا تا هما ندير لهم كاشي. ندير هذا كاشي هو الاول، عاد نجي نشدهم دقه واحده ندير لهم كاشي بحال هكا، وعاد نرجع البياس ديالي افيش. فوالا غنجي لهاد لي كونترانت ونخليهم حتى الاخر. ديما كما كنقول لكم فاش بغي نسيميلي شي حاجه ناخذ شي حاجه اللي فيكس. شنو هي الحاجه اللي فيكس؟ دونك في هذه ليزون فيكس نوفو ميكانيزم. نقدر نسميه اي سميه بغيت، مثلا اوكي. شنو غادي نجي هنا؟ غادي نجي كليكي على هاد، على هاد الباغا مثلا. اوكي هاد الباغا ما غاديش تحرك، غادي يدور بارابور لي سيستيم. هاد الباغا شنو؟ والباغا الاخرى هي ما غاديش تحرك. مي ما يمكنش ليا نكريي دو ديال لي ليزون فيكس ولا بياس فيكس وحده. هادي باش نخليها فيكس ناخذ ليزون ريجيد.
وان اونكاستري هادي مع هادي، يعني بجوج ما يولوا فيكس مع بعضياتهم كيشكلوا كور واحد. اللي غادي نجي ندير دابا هو انني غناخد ديما تو سامبلومون دوبل كليك على ليزون ريجيد، وغندير لا فيكساسيون ديال هاد الاكس مع هاد لا بياس روج. اوكي، وغادي ناخد هاد لا بياس روج مع هاد لي زاكس هما ندير لهم اوكي، يعني بحال يولي عندي اونطر هادو سو بياس. لا ميم شوز غنجي ناخد هاد الاكس مع هاد لا بياس. اوكي، بحال هكا، وناخد هاد لا بياس مع هاد لي زاكس. اوكي، حتى هما ليزون ريجيد. علاش اونكاستريت هاد لونسومبل، هاد لي زاكس مع هاد لا بياس روج مع هاد الاكس رجعتهم بياسه وحده، وهاد الاكس مع هادي مع هاد لي زاكس رجعتهم بياسه وحده. تو سامبلومون دابا شنو بقى ليا؟ بقات ليا ليزون. شنو هي ليزون اونتر هاد؟ ليزون اونغروناج. راه سي سامبل، ليزون اونغروناج كطلب لي جوج الحوايج، بيفو الاولى بيفو الثانيه. بيفو الاولى ندير كريي ونجي فين هي اونتر هاد الاكس هذا وهاد الباكا، وفين هي السيرفاس اونتر هاد السيرفاس هادي وهادي، وندير ديستونس وندير اوكي. لا ميم شوز غيطلب لي ليزون بيفو الثانيه. وهنا غادي يوقع لي واحد المشكل اللي هانتوما تلاحظوا دابا كريي فاش نبغي نجي ناخذ ليزون بيفو هنا ما يبغيش ياخذها ليا. علاش؟ وسيتي اوبورتونيتي باش نشوفوا هذا المشكل هذا اللي كيوقع ديما في ليزون اونغرونا وما كيعرفوش بزاف يحلوه. دونك هنا ما يبغيش ياخذها ليا. علاش؟ في نظر تو سامبلومون ليزون اونغروناج ندير انيلي كتبغي ليا مثلا هاد الباكا وهاد الباكا ديجا يكونوا مكريين في الاول على انهم كور واحد. سمعوني مزيان، يكونوا مكريين على انهم كور واحد، يعني يكونوا ديما لونغروناج الاول لونغروناج الثاني كيدوروا بالنسبه للميم باس. دونك تو سامبلومون نجي هاد بارت نيميرو 9 نشدها وندير لها سيبريم، ما نفكرش بزاف. نو، صافي ها هي مشات. وغادي نجي ندخل هاد بارت نيميرو 8 اللي هي الباكا الاولى، دوبل كليك على كور برينسيبال ونجي هي نيش غنكريي هنا واحد ليسكيس ورسم باكا بحال رسم جوج باكات ميم بياس. وغنشد الساكن مثلا نطلق من السونتر. هاد لي بروبليم هادو راه غادي توقعوا فيهم، وغادي تبقاو تفكروا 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 وما غاديش تلقاو سوليسيون باش نقول لكم. دونك غنجي لهنا وناخذ كونفيرتي، حيت اللي ما قالهاش لك شي واحد تو سامبلومون ما تكونش عارف هادي. دير خاص كاشي يكونوا بالنسبه للميم باس. دونك سورتي ديسكيس وندير لها اكستروزيون بحال هكا. اوكي، دونك دابا ديماغي دي باش نرجع لاتولي فين كنت دي ام اي كينيماتيك. وشنو غادي نجي ندير؟ سي سامبل، نجي نعاود لكم هاد لابليكاسيون مثلا نجي هادشي نحيه باش نعاود لكم من الاول باش ما تلفوش. هادي ندير لها كاشي. دونك اول حاجه قلت لكم هي بي اس فيكس نوفو ميكانيزم. اوكي، غنعزل هاد الباكا هادي. فوالا، وشنو غادي نجي ندير؟ ليزون انكاسترومون هذا رجعو كامل بياس وحده، يعني هاد الاكس مع هادي اوكي هما ولاو بياس وحده. غنشد عاوتاني هذا مع هاد لي زاكس غنرجعهم بياس وحده، يعني هذا كامل اونكاسترا مع بعضياته ولا سو بياس. لا ميم شوز غنجي لهنايا هاد الاكس مع هذا اونكاستري ونشد هذا مع هاد لي زاكس هما اونكاستريهم. سي سامبل، ندير انيلي دابا. تو سامبلومون دابا شنو غادي نجي ندير؟ ليزون اونغروناج ندير الاولى كريي كيطلب لي جوج ليزون بيفو. ليزون بيفو الاولى هي هذه اللي غناخذ، ها هي الاكس مع الاكس ديال هذه باك، وهاد السيرفاس مع من مع هاد السيرفاس ديستونس تو سامبلومون حيت هاد البلون ماشي هو هاد البلون. وندير اوت كريي. بالنسبه لليزون الثانيه غناخذ هاد الاكس مع هاد الاكس وهاد السيرفاس مع من مع هاد السيرفاس. فوالا، وشنو غادي ندير؟ ديستونس اوكي. هنا في لي زونغروناج ديما كنديرو اوبوزي بالنسبه انهم عندهم ميم دون، يعني هنا 17 وهنا 17 غنخلي تو سامبلومون لغات
فيكتور هو واحد، وغندير مثلا كوموندي له هذا، يعني لي هذا الاولاني هو اللي كوموندي ليا الثاني تو سامبلومون، يعني هو اللي دور، وندير اوت. لو ميكانيزم بو اتر سيميلي. الا جيت وخديت ليكسبيريونس ديالي، دوبل كليك على الميكانيزم، يا ربي. دونك الا جيت هذا خديتو بحال هكا درت انسيغي، زيد دير 0,01 مثلا هذا بحال هكا، ودرت ستار. دونك كيبان لي داكشي ماشي تلهيه، انيلي تو سامبلومون. نجي لهنا ليزون، دوبل كليك على انغروناج، هنا نعطي ايدونتيك اوكي. عاد نجي ندير ليكسبيريونس ديالي، دوبل كليك على ميكانيزم، ندير هادي نجيبها حتى لهنا، انسيغي بحال هكا. بالنسبه للفيديو تلقاو سير يوتيوب، وندير ستار. فوالا كما كتلاحظوا كانت هذه هي لانيماسيون ديالنا. غيسالي الفيديو دابا. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا، اللي ما فهمش شي حاجه يخلي لي في جروب واتساب باش نجاوبوا عليها. أه، المهم هذا ما كان في هذه الحصه. الا بغيت نقلب الديريكسيون من هنايا، ها هي قلبتها.